اتفضل يا حاج، دي ازازه كانت زبون فاتحها وسايبها عشان ما تدفعش ثمنها، والعصير اللي انت عايزه يا ابني عيب كده يا ابني، في حد يقول الفنان اللي انت بتقوله ده يا ابني؟ عيب يا اسطى، ازازه ميه يا فنان، هات له كنزايه من جوه يا انت ابني. عايزه اهو. ايه ده يا ابني ده يا ابني؟ يا حاج مش عايز اغرمك يا حاج، انا عارف ان انت تلاقيك مش معاك بس فلوس. جربني ماشي يا ابني ماشي. في ايه؟ عايز ايه؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ يا عم بقول لك في ايه العصير مش ساقع ولا ايه؟ في ايه مالك؟ حاطط لك ايه في العصير قول لي. بقول لك ايه، ما تتعبنيش، مش عاجبك قوم امشي. ايه العصير دوت؟ ما هو ده اللي عندنا. ده اللي عندنا؟ المعامله دي يا بابا بقى. ايه دي يا بنتي؟ بقول لك يا حاج من الاخر، انت معاك فلوس بس بامانه يا فنان، شابوه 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 على الفيديو الرائع ده، بيرفكت. معاك فلوس تدفع ولا يا ابني اتكلم بأدب بقى يا ابني، ما هي كلمت نفس الكلام يا ابني، ما اتكلم بأدب يا شويه. حاج ما انا بصراحه انا مش عارف انت جاي تقعد في مكان زي ده ازاي. انا اللي مش عارف الفيديو ده عباره عن ايه، انا تايه في المشاريب اللي انتم مقدمينها دي، ما فهموني الفيديو بيتكلم عن ايه، انا مش فاهم اتكلم عن ايه. طب الناس اللي بتتفرج عليا دي تقول لهم ايه؟ انا مش فاهم انتوا بتتكلموا على ايه. طيب ايه؟ انت مالك انت؟ طب ماشي يا حاج، ما انا جايب لك ميه تشرب اهو. ايه ميه اللي انت جايبها ديت؟ وايه العصير دوت؟ ماله العصير يا حاج؟ ما هو ده كان ده عصير، ده انت مزوده ميه. ما كان فيش. الضغط يا حاج ما علاش عليك، الراجل ده بيحس بيك، مش عايز الضغط يعلى عندك.